يعطيكم العافية وعساكم على القوة. طبعا اليوم احنا متواجدين في منطقة صليبخات مع المحمية الجميلة اللي قاعد نشوفها، ويعطيش العافية وعساك على القوة. الله يسلمك، حياكم الله. احنا سعداء جدا صراحة ان في قنوات كثيرة سواء كانت حكومية او خاصة تغطي مثل هذه الايفنتات والفعاليات، لان من المهم جدا ان توصل مثل هذه التوعية البيئية اللي احنا نطمح لها الى كافة شرائح المجتمع. زين، تعرفين عن نفسك وشنو مدى التفاعل اللي قاعد تشوفينه اليوم؟ معكم دكتورة وجدان علي العقاب، رئيس الجمعية الكويتية لحماية البيئة. احنا اليوم مع فريق رصد وحماية الطيور اللي في الجمعية، هو اللي نظم هذه الفعالية السنوية. هي فعالية تعد الطيور. هذه الفعالية طبعا بدت في يعني السنوات السابقة كهواية، إن اللي يحبون الطيور اللي يستمتعون في رصدها ويستمتعون في التعرف عليها يبتدون يعدونها. مع الوقت اكتشفوا العلماء أن هذا العد وهذا الرصد السابق هو أساس وأداة ممكن يستخدمونها حق عمل دراسات للتعرف على التغير اللي ممكن يصير في البيئات. يعني مثال، احنا سنة من السنين تم رصد تقريبا 5800 طائر من طيور الفلامينغو. بالسنة اللي بعدها كان الرصد بس 3000. هذا التفاوت وهذه الأرقام والإحصائيات تعطينا تصور أنه أكيد في خلل في التوازن البيئي صار في هذا الموقع اللي أدى إلى تقليل عدد مثلا الطيور. بالإضافة إلى أن مثل هذا التفاوت قد يكون مثلا بالارتفاع. إذا ارتفع عدد الطيور من سنة لسنة، هذا معناته أن البيئة هذه مناسبة جدا وما في أي معوقات لوصول الطيور المهاجرة لها. فهني راح نلاقي أن هوايات كثيرة يعني مع الوقت تحولت إلى أداة علمية ممكن الاستفادة منها في دراسة صحة البيئة ومدى سلامتها. هل تشوفين أن المدى العلمي أو الثقافة العلمية حق المجتمع ما قاعد تخلي المكان نفسه يصير نوع من عامل طرد حق الطيور؟ والله شوف، احنا عادة أكثر الأماكن اللي ممكن الطيور توخر عنها هي الأماكن اللي ترتفع فيها الأنشطة البشرية. أوكي، سواء من استخدام للمكان أو إنه يكون مثلا في إعمار، مثل بعض المناطق اللي هي عادة الويتلاندز اللي هي المناطق الرطبة. هذه المناطق مهمة جدا على فكرة لدعم اللي هو التوازن الأحيائي اللي موجود في البيئة البحرية. وجود الطيور، احنا ممكن مثلا الناس تفكر يعني شنو الحين علاقة مثلا الطيور في البيئة البحرية. أبسط مثال، طيور الفلامينغو من الطيور الخواضة، انتي تتغذى في المناطق الطينية. هذه المناطق الطينية عادة تكون حركة الأمواج فيها وحركة التيارات وايد بسيطة، فما تثير المواد العضوية فيها. سبحان الله، هي لأنها تتغذى بهذه الطريقة فهي تطلع المواد العضوية من قاع الشاطئ، فبالتالي تعزز المواد العضوية اللي موجودة في البيئة البحرية، فتعزز مربى الأسماك اللي موجود عندنا في جون الكويت. علشان كذي المحافظة على مثل هذه الطيور أمر ضروري جدا علشان إحنا نحافظ على بيئتنا البحرية وسلامتها، ونحافظ كذلك على الثروة السمكية وأمننا الغذائي. كل الأمور هذه مترابطة. علشان كذي إحنا نسعى من خلال هذه الفعاليات بأن نتواصل مع الجمهور، نعرفهم شنو النوع الربط هذا بين الكائنات الحية اللي موجودة في البيئة وشلون ممكن تأثر علينا. هذا النوع من التوعية إحنا نتابعه دائما سنويا وفي إيفنتات كثيرة مختلفة. تعطين نصيحة أخيرة حق مرتادين الشواطئ أو الأماكن العامة اللي الكل يستقبلنا يقعد فيه، الأحياء البحرية أو البرية حتى نقول؟ أي بيئة سواء كانت برية أو بحرية، أهم شيء إن إحنا لما نزوره نحاول نترك فيه بصمة خضراء على قولتهم، إن ما نترك ورانا أي مخلفات وأي نفايات. لازم نترك ورانا المكان مثل ما كان في السابق. يعني إحنا نقدر نشوف إن وأغلب الناس على فكرة تطلع وتشوف، وهم الناس المواطنين بروحهم يرصدون حتى قبل الجمعيات النفع العام، يرصدون كميات كبيرة من النفايات للأسف منتشرة في كل مكان. يعني تقليل
تقليل هذه النفايات ومنع إلقائها في البيئات يقلل من تعرض هذه الكائنات الحية إلى الضرر. ترى على فكرة وايد دراسات أثبتت أنه حتى الطيور اللي تعيش في أماكن وايد بعيدة عن المناطق المأهولة بالسكان للأسف معدتها مملوءة بالنفايات البلاستيكية بسبب ما هو موجود في البحر. يعطيك العافية وعساك على القوة على المعلومات الجميلة اللي أعطيتينا إياها والنصيحة اللي يعني وجهتيها حق الموجودين، وأتمنى من الجميع أنه يكون على قد المسؤولية عشان نحافظ على الأحياء اللي عندنا إن شاء الله بعدم انقراضها. احنا طبعا من الاشياء المهمه تواجد اعداد كبيره من الجهات الحكوميه وجمعيات النفع العام وكذلك الفرق التطوعيه تشارك معنا. للجمعيه الشركاء استراتيجيين في ما يخص هذا الايفنت اللي هم الاتحاد الدولي لصون الطبيعه IUCN وكذلك البيرد لايف انترناشونال منظمه دوليه لحمايه الطيور. وبالكويت احنا عندنا طبعا متواجدين معنا ما شاء الله عليهم الحرس الوطني الكويتي، هم الداعم اللوجستي لكثير من الأنشطة اللي تقوم فيها الجمعية الكويتية لحماية البيئة، فكل التقدير والشكر لهم. وكذلك شاركوا معنا الهيئة العامة للبيئة بالإضافة إلى شرطة البيئة دائما متواجدين معنا، أعداد كبيرة من الفرق التطوعية بعد دائما تتواصل مع الجمعية الكويتية لحماية البيئة. يعطيك العافية وعساك على القوة. الله يسلمكم، حياكم الله. طبعا احنا الحين متواجدين في منطقة صليبخات وعند المحمية اللي قاعد تشوفونه، فالحين ويانا مقابلة. يعطيك العافية وعساك على القوة. الله يعافيك، الله يقويك. تعرفنا عن نفسك. محمد شاه، رئيس فريق رصد وحماية الطيور التابع للجمعية الكويتية لحماية البيئة. شنو قاعد تشوفونه اليوم او شنو تعطونا نبذة عن المكان اللي احنا قاعد نشوفه اليوم؟ اليوم احنا عندنا فعالية عد الطيور، وهذه فعالية يفترض انها تقام سنويا ولكن توقفت الفترة اللي طافت بسبب الجائحة، واليوم ردينا فيها ان شاء الله. الفعالية انك انت تعد الطيور تشوف انواعها وتحاول تعطي عد حتى لو تقديري ولكن يكون قريب من الصحيح، يعني قريب من الواقع. يعني هل الحين اللي قاعد نشوفه مثل المخلفات اللي موجودة عندنا بالبحر، هل قاعد تسوي نقص بالطيور أو الشغلات اللي قاعد توصل على الكويت؟ طبعا المخلفات تأثر على الطبيعة بشكل عام، وبالدرجة الأولى تأثر على الطيور. في بعض الطيور كان سبب رئيسي لوفاتها اللي هو بعض المخلفات اللي تنقط على البحر وعلى اليال، ففي بعضها كان يموت، وبعد ما عملوا لها تشريح كانوا يشوفون في معدتها من مواد البلاستيك بشكل كبير، يعني أغطية طول مثلا، شغلات وايدة يعني. فهذا فعلا يأثر، والنظافة هي اللي يعني تساعد على أن البيئة تعيش بعافيتها، وبالتالي يعود على الطيور بشكل رئيسي. شنو ممكن نصيحة تعطيها حق مرتادين الشواطئ أساس أن نحافظ على البيئة اللي عندنا؟ الشاطئ جميل وايد حلو، يعني اللي بيحضر وبيقعد على الشاطئ ويستمتع إذا كان المكان نظيف المكان بروحه يفتح النفس، لكن إذا شفت أنت المكان وسخ وغراش وشاس فالمنظر يشوه، يعني يشوه راحتك اللي انت قاعد جاي عشانها. فمن البداية احنا نهتم وننظف مكاننا. اذا زرنا المكان وقعدنا واستانسنا وانبسطنا نشيل الوساخة اللي طلعت من قعدتنا ونقطها في اقرب حاوية يكون افضل. يعطيك العافية وعساك على القوة. الله يعافيك. طبعا كان يوم حلو جميل، في تغطية جميلة في منطقة صليبخات حق الطيور اللي شفناها والاشياء الغريبة اللي مفتقدينها كنا نشوفها، مع الاشياء اللي نتمنى انها ما تزول منا. فحفاظا على البيئة لازم المرتادين الاماكن هذه دائما يحاولون يكون الشيء احسن والاحسن والاحسن علشان شنو؟ نحافظ على البيئة. ويعطيكم العافية وعساكم.